صباح الخير يا أبي. صباح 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 الخير الخير صباح الخير يا أبي يا أبي. صباح الخير يا أبي. صباح الخير يا شهودة. صباح الخير يا شكودة. صباح الخير يا شهودة. كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ 7. السابعة. السابعة. 7. لقد تأخرنا. لقد تأخرنا. لقد تأخرنا. لقد تأخرنا. لقد تأخرنا. أين أختك حلا؟ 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 أنا هنا يا أبي. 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 هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا لقد تأخرنا على المدرسة. بسم الله. ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ بسم الله. ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ ما رأيك ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ بسم الله. ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ جميل يا أبي جميل. جميل يا أبي جميل. جميل يا أبي. جميل. جميل يا أبي. جميل. جميل يا أبي جميل. كفى يا أبي كفى. كفى يا أبي كفى. كفى يا أبي. كفى. كفى يا أبي. كفى. كفى يا أبي كفى. هذا كثير. هذا كثير. هذا كثير. هذا كثير. هذا كثير. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. هذه كلها أمور شكلية. أمور شكلية يا فهمي. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. دعك من هذا. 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 صباح الخير يا أبي. صباح الخير يا أبي. صباح الخير يا شهودة. صباح الخير يا شكودة. كم الساعة؟ كم الساعة؟ 7. السابعة. لقد تأخرنا. لقد تأخرنا. أين أختك حلا؟ أين أختك حلا؟ أنا هنا يا أبي. أنا هنا يا أبي. هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا لقد تأخرنا على المدرسة. هيا. بسم الله. ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ ما رأيك يا فهمي في تحضيري لهذه السفرة؟ كفى يا أبي كفى. كفى يا أبي. كفى. جميل يا أبي جميل. جميل يا أبي. جميل. هذا كثير. هذا كثير. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. هذه كلها أمور شكلية يا فهمي. دعك من هذا. دعك من هذا.